كلها، المحطه كلها حجار كلها، بقدرش للترين يمرق منها. هاي شوي شوي ان شاء الله بتتصلح الحال. حرب وضرب بقى تونا حش. اهل جعفر بيطلعوا فيه، مش بس انا، الكل بيطلع فيه. كنت استعمل القطار كل يوم. ما فيش غير القطار انه لليهود. ايش ما لهوش حل قدامهم يعني غير قطار، رمزونات اضواء، ايش في قدامهم كسر. זה בעיניי ממש חשוב, שזה משהו של כל העיר. ועכשיו זה לא, זה כאילו, זה לא יכול להגיע למקומות מסוימים בעיר, לאוכלוסייה מסוימת. זה חשוב שיש את זה בירושלים, בעיניי. זה חיבורים. טוב שהרכבת עובר כל העיר, נוסע חלק. הלוואי וזה יהיה בכל העיר. ما جابوه إلا عشان يوصل المستوطنات ببعضها، بس إحنا هيك هيك ما هو بده يمشي القطار من ضمنهم. طول عمرنا عنا باصات عربية، وإحنا بنأيد أصلاً إنه يضل الاقتصاد العربي والمواصلات العربية موجودة، أحسن من ما إنه نقعد ندعم الاقتصاد الصهيوني والاقتصاد اللي قاعد بيشتري بهذا الأموال، أموال المسلمين، قاعد بيشتري فيهم طيارات عشان يقصف اللي بغزة ويقصف الفلسطينيين الموجودين. الكل ما هو اللي بده يرجع برجع لكل الناس، أنا اللي بده يطلع فيه، الكل بيطلع فيه. حتى لو تصلح القطار يعني ورجع زي ما هو، راح يبقى في خوف وراح يبقى في شوية توتر.